أعزائي الرياضيين عزيزتي، مرحبا بكم في بوابة القصة الإلكترونية لنقل حصيلة الأسبوع الرياضي للفرق القصرية. بداية نبداو بالمباراة يوم السبت اللي كان نادي اللوكوس رحل نادي سبو. نادي اللوكوس ينتصر بهدف لصفر على نادي سابو. يوم السبت كذلك الأولمبيك القصري يستضيف وفاق طنجة. الأولمبيك القصري ينهزم بميدانه بهدف لصفر. يوم الأحد بالملعب بلدي دار الدخان نادي الرياضي القصري يستضيف وفاء ولاد زيان. نادي الرياضي القصري لا زال وفيا لنتائجه، ينهزم داخل الميدان بأربعة أهداف لصفر. السلام عليكم سي محمد، مرحبا بك. تحية لك سي فريد، تحية للمتتبعين الكرام، تحية للزملاء في البوابة. محمد، ندرج لك النتائج ديال الفرق اللي لعبت السيمانه السابقه وتحلل معايا المباريات ثلاثه بهم. نعم. نادي سابو ينهزم بميدانه امام نادي اللوكوس بهدف لصفر. نادي الرياضي القصري ينهزم بميدانه امام وفاء ولاد زيان باربعه اهداف لصفر. نادي الاولمبيك القصري ينهزم بميدانه امام وفاق طنجة. نعم سي فريد، الفرق المحليه القصريه ثلاثه بها كتبقى وفيه للنتائج ديالها. نادي لوكوس وفيا للنتائج الايجابيه، النادي القصري والاولمبيك القصري وفيا للنتائج السلبيه داخل الميدان. نادي لوكوس كما كيعلم الجميع انه استطاع ان ينتصر في مباراه صعبه للغايه بمدينه القنيطره على نادي سابو القنيطره. نادي لوكوس عاد بنتيجه ايجابيه وكانت مباراة صعبة. الذكاء ديال المدرب والقوة ديال اللاعبين واستطاعوا انهم ياخذوا 3 ديال النقاط من قلب القنيطرة. بالنسبة للأولمبيك القصري استضاف وفاق طنجة وانهزم بميدانه 1-0 ويستمر مسلسل الهزائم. بالنسبة للنادي الرياضي القصري هزيمة نكراء 4-0 أمام وفاء الدروة برسم الدورة 11. هذه المباراة تبعتها، لا شيء يذكر على النادي الرياضي القصري من الجانب. سي محمد، اسمح لي قطعتك، يعني كانت شي مشاكل قبل المباراة. كانوا كيقولوا على ان النادي الرياضي القصري ربما المباراه ما غتجراش، اللعابه كيطالبوا بالمستحقه ديالهم داخل مستودع الملابس، الحكم كيسائل الفرقه الدخول، يعني قبل المباراه سبقتها بزاف ديال المشاكل. نعم سي فريد، نحطك في الصوره ونحط الاخوان المتتبعين في الصوره ان الفريق الى يوم تاريخ اجراء المباراه ما عندوش حتى سنتيم في الماليه ديالو. يعني كانت مساهمه ديال مجموعه ديال الاشخاص لا داعي للذكر ديالهم. غياب تام ديال النائب الرئيس اللي اصبح هو الرئيس الفعلي الان. اللاعبين عطوهم وعود انهم يعطيوهم المسائل الماليه، المستحقات الماليه. تبخر كل شيء الى حدود 2:30 ما كاين والو، الا ان بعض الاخوان اللي تدخلوا وكانت شي مسائل بسيطه ديال اللي عطاو المستحقات، مسائل جد متواضعه، ودخلوا الاخوان ونقولها بالدارجه رغبوا وزوقوا في اللاعبين وداركوا الموقف ولعبوا المباراه. وبدات المباراه معطله على وقتها القانوني ب 13 دقيقه. القانون باش كيسمح السي محمد في حاله الحكم؟ هنا فويخ هنا القانون واضح. المباراة على الساعة 2:30 خصها تنطلق في الساعة 2:30، ولكن بذكاء الناس أنه هو لا جا في 2:30، لأن 2:30 الحكم كيسد، لا ما عمرتيش ورقة التحكيم الحكم كيسد الفيدو ماتش ديالو، ولكن هما حاضرين قبل هذاك الوقت. يعني شنو كيدير؟ كيكون واحد النوع من التماطل وكتدخل كتب لهم كيدخل العمر. نهضر مع السي محمد بما هو قانوني، بما هو انا كنعطيك دابا القانون. ما يمكنلكش الحكم عنده المباراه في 2:30 يسد، ما كاين لا 4 ساعات ولا دقيقه ولا قسم ولا. كانت سابقا واحد المهله ديال 4 ساعات، كانت واحد المده ما بقاش لان دارت ضجه وتم الحذف ديالها. هذا كنهضر معك بالقانون. ولكن علاش انطلقت ب 13 دقيقه؟ ان الفريق موجود، الكاتب العام كيملا ورقه التحكيم، ولكن كاين تماطل. يعني هنا الحكم ما قدرش يقول لك لا 2:30 لما انطلقتش نسد ورقه التحكيم ونمشي بعالي، لا، كيلتزم مع الناس حتى كيوجدوا، لان متواجدين كلشي متواجد. كيكون تاخر وكيشير له في الرابور ديالو لدى المسؤولين ديالو لدى الجهات المختصه، كيقول على ان المباراه تاخرت ب 13 دقيقه. هذه اسباب ما
هذا في القانون. في المباراة كيفاش كانت المباراة داخل الملعب؟ دابا خرج خارج الملعب داخل الملعب. المباراة كيفاش كان النادي القصري، مع العلم ان كنت كتراه الاسبوع الفارط على ان النادي القصري كل الاسبوع يكون واجد في ظل هذه الرئاسة الجديدة وفي ظل مجموعة ديال التغييرات، ولكن كان كلام في كلام، وكانت الامور ما واضحاش. ولكن تفاجأنا نهار ديال يوم الاحد في المباراه ديال النادي الرياضي القصري ووفاء الدروه على ان حتى شي حاجه ما كاين، كلشي تبخر. اللاعبين دخلوا المباراه، دخلوا جل اللاعبين، كنشوف جل اللاعبين ما كاينش واحد الجديه، ما كاينش واحد يعني نفسيه مهزوزه. فريق الدروه كان راغب وطمح يدي 3 النقاط، وهذا هو اللي كان. انطلقت المباراه 7 ديال الدقائق بالكرونو، 7 دقائق وانا كنقاط 7 ديال الدقائق. النادي الرياضي القصري ما فاتش خط منطقه، خط وسط الميدان، خط وسط الميدان، ما فاتش خط وسط الميدان. يعني اكثر من 7 ديال الدقائق، والكره ملعوبه عندنا غير في المنطقه ديال النادي الرياضي، ملعوبه في منطقه النادي الرياضي القصري على مشارف مربع العمليات، او نقول انا باللغه ديال النادي الرياضي القصري يلعب خارج الميدان تماما على مشارف منطقه الجزاء. صراحة هادشي يؤسف، وهادشي جد مؤلم. وصراحة واخا حسن بوتكريش قدم الاستقالة ديالو على حسب ما فهمنا لمدة من نهار 7 في الشهر، لا زالت نفس المعاناة ونفس المشاكل، يعني كأن الأمر عادي وكأن شيئا لم يتغير. لو سمحتي لي السي فريد، لولا ضيق الوقت لا تكلمت بشيء بكثير من الكلام على هذا الفحوى ديال هذه الاستقاله، ولا وضحت للمتتبعين على هذه الحاله، ولكن الوقت ما كيسمحش. ان الاستقاله واخا سي محمد يمكن لي في الاخر نعطيك واحد 2 دقائق ولا 3 دقائق تشرح لعباد الله. غنتقل بكم الاسبوع القادم، دوره الاسبوع القادم يوم السبت 23 دجنبر 2017 على الساعه 3:30 بقاعه بالعباس للرياضات. نادي اللوكوس يستضيف دينامو القنيطري يوم السبت 23 دجنبر 2017 على الساعه 11 صباحا. اولمبيك السهام يستقبل النادي الرياضي القصري بملعب محمد بسبته برسم الدوره 11. ننتقل بكم البطولات القسم الممتاز. الدوره التاسعه الشباب المضيق يستضيف اولمبيك القصري على الساعه 3 زوالا بملعب حيدره بالفنيدق. سي محمد شنو يمكن تقول لنا على الدوره القادمه؟ نعم، الدوره القادمه انا كنشوف الفرق بثلاثه، الفرق المحليه عندها بثلاثه بها مباريات صعبه، وهنا بخصوص هنا كنتخوف انا النادي اللوكوس. هذا الاسبوع كنتخوف النادي اللوكوس، لان دائما انا كان اكبر المتفائلين نادي اللوكوس دائما كنقول النتائج وكنعطي تخمينات وكتكون صادقه. هذا الاسبوع هذا انا لست متفائلا لان المباراه صعبه، ونعطيك الدليل. لانه مدخل فريق الدينامو القنيطري، والدينامو القنيطري راه من الفرق الاولى من المحتله الصفوف الاولى، عنده 13 نقطه في الصف بالتساوي مع فتح السطات في الصف الرابع ب 13 نقطه. وهذا هو الفريق اللي تغلب على نادي الكوس نصف النهائي ديال كاس العرش. لهذا انا اتخوف، وكذلك هو اللي فاز بكاس العرش 2017. يعني فريق قوي وفريق عنده ما يقول، واتخوف ونتمنى ان الظن ديالي ما يمشيش ضد المصلحه ديال نادي الكوس ويخالفوني الراي وينتصروا. هذا ما نتمنى النادي الكوس. بالنسبه مباراه اخرى صعبه هي مباراه ديال الشباب المضياق اولمبيك القصري. الشباب المضياق من الفرق اللي غاده في مقدمه ديال الترصيب، وكتلعب حتى هي على الصداره. واولمبيك القصري دائما كيبقى في الصف الاخير. حتى هذه مباراه كنشوفها انا صعبه، ولو ان الشباب المضيق يستضيف يعني خارج الملعب ديالو. نعم في الميدان ديالو، ولكن كتبقى من المباريات حتى هي المباريات الصعبه. المباراه ديال اولمبيك السهام النادي الرياضي القصري كنشوفها انها مباراه عاديه جدا، النتيجه ديالها واضحه لا غبار عليها. وممكن نقول لك علاش، لان النادي القصري غيمشي ينهزم في اولمبيك السهام، نظرا ان كما كيعرف الجميع او اللي ما كيعرفوش الاخوان ان تم تسريح مجموعه ديال اللاعبين النادي الرياضي القصري، والان بقاو لهم 6 ديال اللعابه او 7 ديال اللعابه او 8 لحد 8 ديال اللعابه، وما عندهمش باش يكملوا التشكيله القانونيه اللي كيسمح بها القانون. وربما سيدفعون
في اعتذار ثاني، وهذا ما لا نحمد عقباه، ونتمنى ان ما يكونش هذه المساله هذه، ويشوفوا كيفاش يداركوا الموقف. كذلك كنتمنوا هذا الاسبوع النادي ما يقومش باعتذار خارج الميدان، لان مازال عي دوره واحده وغيتسالى الدور الاول، وكاين مور الدور الاول اسبوعان ديال الراحه واستعدادا للدور الثاني. كي لا تفوتوني الفكره كاينه في اطار احصائيات كاس العرش لكره القدم داخل القاعه، نادي ابناء المدينه سوف يسافر الى طنجه لمواجهه شباب الازهر يوم السبت على الساعه 3 بقاعه الطيب البقالي. سي محمد، نفتح معك واحد القوس، نتمنى على الله في واحد 3 ولا 4 دقائق، حيت كنتي باغي تشرح لي واحد الحاله ديال ان، حيت انا شرت ان الرئيس راه استقل وباقي كتعيش النادي نفس المشاكل. انت قلت لي لا راه كاين شي حاجه، يمكن لك توضح للمتتبع الكريم شنو الجديد في هذه القضيه هذه، ولكن باختصار سي محمد. نعم سي فريد، كل شيء كيعلم على الاستقاله ديال رئيس النادي الرياضي القصري، ولكن هذه الاستقاله النادي الرياضي القصري لم تفوت البلاكا ديال 40 بهذا المعنى 40 يعني، او بمعنى اخر ما فاتش القنطره ديال الواد الجديد، بقات غير في داخل مدينه البصال الكبير. الاستقاله ما مشاتش لدى الجهات المسؤوله والوصيه على القطاع، هي الجامعه الملكيه المغربيه. ومساله اخرى ان الكاتب العام النادي الرياضي القصري يدعو الى الجمع العام يوم 24 في الشهر، وانه ما حطش الدعوه ديال عقد الجمع العام لدى الجامعه. هنا كنشوفوا مجموعه ديال المسائل اللي ماشي هي قانونيه. يعني الرئيس قدم الاستقاله، وهذا نموذج ديال الاستقاله، لا شفتو هنا ما كاينش الى من كاينه موضوع الاستقاله، وعاطي الموضوع هالموضوع فين هو. هنايا غير انا رئيس فريق المكتب، انا رئيس المكتب المديري اتقدم بهذه الاستقاله، ما كاين لا الى باشا والى عامل والى سميتو الجامعه الملكيه، وما كاين حتى شي حاجه. الجهات المسؤوله يعني هذا نموذج ديال الاستقاله. هنا كيبقى كلام كثير يتقال على هذه الاستقاله هذه، الطريقه كيفاش، وما خبرتيش الجهات المسؤوله. يعني الهدف هو اسكات الشارع القصري بهذه الاستقاله، ولكن عندنا نوايا اخرى سي فريد. إطلاق بطولة القسم الثالث ليكون في علم السادة رؤساء الأندية القسم الثالث المنضوية تحت لواء العصبة أنه تقرر انطلاق بطولات القسم الثالث 2017-2018 يوم 29 دجنبر 2017. العصبة كتقول على أن لدى يتعين على جميع الأندية المبادرة لاستكمال الإجراءات الإدارية وإعداد الرخص. هذا بلاغ من العصبة طنجة كتقول على أن يوم 29 دجنبر 2017 سوف يتم الإعلان على انطلاق بطولة القسم الوطني الثالث لعصبة الشمال. كنشكركم على التتبع ديالكم للبرنامج ديالنا، ونضرب لكم موعد في الأسبوع القادم إن شاء الله. شكرا سي محمد. شكرا لكم جميعا.